Bonjour, ça va tout le monde, vous allez bien, j'espère que tout le monde va bien. Alors اليوم جبت لكم recette تاع كما راكم تشوفوا deux recettes en fait. واحدة تاع لي تارتلات سيترون وواحدة تاع هاد الديسير او سيترون تاني. واش لازم لنا نروحو نديرو لا بات بريزي تاعنا كوم دابيتود، فيها 250 غرام de farine, 125 grammes de beurre, une pincée de sel, une cuillère de sucre. نخلطوها مليح bien sûr. نزيدو ان œuf، حبة بيض. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to. بيان سور الا درنا الحبه تاع البيض كبيره راح تلمنا غير البيض، بصح الا كانت الحبه تاع البيض صغيره كما اللي كانت عندي انا جيتي اوبليجي نزيد شويه تاع حليب، غير رشه تاع حليب قد ما تتلم. ولا بات بريزي كيما كاع على بالنا لازم منها تريح، مادام تريح مادام تجي مليحه، شفتوا الا درتوها في الليل وخليتو حتى لو لوندومان باش خدمتو بها، سينو انا جيتي بريسي صافي خليتها يا ربي نص ساعه. نروحو نوجدو لا كريم اللي هي حبه بيض كومبلي اي ان جون دوف. صافي درنا حبه بيض ودرنا وحده غير لو جون، لو بلون نوخروه على جهه. 4 كويير دو سكر، 1 2 3 4، une cuillère de maïzena تكون فريمون مقبنه ولا فاني. عصرت ان جو سيترون، حبه سيترون عصرتها. اللي يبغي يدير نص كاس تاع سيترون ونص كاس تاع ما يدير كيما هكا تجي شويه قارصه، بصح انا درت عصرت حبه جاتني ميم با نص وكملته بالماء. نخلطو هادوك البيض مع المايزينا والسكر تاعنا بهذاك لو جو اللي درناه. نكملو كاع لو جو سيترون ونديروه فوق النار. هذاك السيترون اللي عصرتها ما قصتهاش، قطعتها ودرتها معاه باش يزيد يطلق لو غو تاع السيترون بلوس حتى اللي تتقال. شوفوا تقالت، نقلع القشور ونخليها تبرد بيان سور، خليها تبرد شويه وندخلها الفريجيدير. رحت خرجت لاباط وراني نديرها في ليمول، نحطها في ليمول بيان سور. انا ما كترش، درت يا ربي واحد 7 حبات ولا 7 حبات بو موا ديجا بوكو. ولي هما لاباط درتها اون دو، وحده خدمت بها اليوم لي تارتلات هادو، وغدوه نعاود نخدم دي تارتلات بحاجه واحده اخرى. غدوه ندير اون كريم فاني باغ اكزومبل، وندير لا فريز ولا لا بات ما تخسرش. خليتها بوغ دومان، درتها في ساشي بلعتها مليح وخليتها في فريجيدير. فوالا تقدروا لا بات تقدروا تضاعفوا الكميه، ديروا نص اليوم ونص تخلوه الغدوه. فوالا نكملوا بنفس العمليه حتى اللي نكمل كاع لي مول اللي عندي.
فوالا ابخي لي كملتهم كاع نطقبهم بيان سور ودرتهم في الفوغ حتى اللي يطيبوا لنا، حتى اللي يحمروا شويه ونخرجهم باسكو ما راحش نعاود ندخلهم في الفوغ. فوالا نوخرهم على جهه. ونروح نوجد لا شونتيي تاعنا اللي هي كاس شونتيي مع نص كاس حليب بارد بارد مليح مليح بارد. فوالا نخلطوه مليح. وجبت هذيك لا كريم اللي درتها مع الاول او سيترون اللي بردت لي ونخلطها مع لا شونتيي تاعنا. هاد المغرف تاع المارغارين نورمالمون نديرها مع الاول كي نكمل هاد لا كريم و سيترون غير تغلي وتتقال نديرها توت سويت كي تكون سخونه. مي انا من داك نسيت ما درتهاش مع الاول عاود درتها درك يا با بروبليم. وخلطت لا كريم مليح ومن بعد عاود نخلطها بلا شونتيي. درك واش نديرو نعمرو لا بوش ادوي تاعنا ونعمرو لي تارتليت بلا كريم. وهنايا راني نزين انا بالنعناع وانتم التزيين عندكم اختياري، تبغوا تزينوا بحاجه واحده اخرى زينوا بحاجه واحده اخرى. انا درت النعناع ودرت دي طرونش تاع سيترون، راكم عارفين التزيين كل واحد واش يكون حاضره في ديك الدقيقه. انا هذا ما كان حاضرني
صافي درت نعناع ودرت سيترون. واللي يبغي من فلا شونتيي الحليب كيما الحليب تقدروا ديروا فيه النعناع، تخلوه يطلق فيه مليح مليح، كي يكون سخون يطلق فيه مليح، ابري ديروه يبرد وطلعوا لا شونتيي بال لا بودر شونتيي بالحليب اللي يكون فيه النعناع، يجيكم لو غو تاع النعناع فيها. وبقات لي لا كريم سي نورمال. حنا كاع لي زالجيريان ما نبغوش نقيسو، حرام، ما نبغوش نخلو الحاجه اللي تبقى لنا توجور نصيبوا لها حل، توجور نخترعوا لها حاجه. الوغ انا بقات لي هذيك لا كريم وسيترون. واش درت هادو راكم تشوفوا لي سبيكولوز، ودرت فوقهم لا كريم تاعي، فتتهم ودرت لا كريم. كما قلت لكم التزيين اختياري انا، باسكو راهم واجديني درتهم. والله غير حتى الحبه، حتى لا ديرنيير غوت كملتها كاع، وزدت زوقت بحبه كيما هكا من الفوق. فوالا وصافي ان ديسير. صافي من الكاطو تاع القهوه تاع العشيه خرجت ان ديسير بوغ لا سواري. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله. خرجتكم ضربت بكم دوره برا باش ما تقولوش انا قاعدين في الدار. هاني خرجتكم حوست بكم، شفتوا؟ الوغ هادو هما لي تارتوليت تاوعنا، وزيد اون بلوس هادو تاني لو ديسير تاعنا. ها خرجتكم في النهار وخرجتكم في الليل. وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاعي. الى عجبتكم ما تنسوش ديروا لي جيم وديروا ابوني، والى فيديو اخر ان شاء الله ووصفه اخرى ان شاء الله. الى اللقاء، باي باي.